السلام عليكم، يا رب تكونوا بخير وسعادة. النهارده هنعمل مع بعض البسبوسة بمكونات سهلة وبسيطة في البيت وبدون تعقيد. جربتي تعملي البسبوسة وظهر معاكي مشاكل؟ كانت ناشفة أو مكتومة أو مش مرملة أو مش بتشرب الشربات أو لونها مش موحد معاكي؟ النهارده هنعمل بسبوسة الحلواني اللي بتدوب في البق بمقادير مظبوطة بالشعر، موجودة في كل بيت. وهقول لكم على سر الصنعة بيخبيها عليكم أصحاب المحلات، وهقول لكم على المكون السحري اللي بيخليها طرية ومرملة وما تنشفش معاكي في الفرن. بس تابعوني لنهاية الفيديو، ولو أول مرة تشوفني ما تنساش اللايك والشير، ويلا بينا نعرف السر. قبل ما نبدأ كده نسمي ونصلي على الرسول، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. معانا هنا المكون بتاعنا الأساسي في البسبوسة اللي هو دقيق السميد أو دقيق البسبوسة، بنجيبه من عند العطار أو من السوبر ماركت. هتجيبيه وسط، مش هتجيبيه الخشن. معايا هنا كوبايتين دقيق سميد بما يعادل 400 جرام، وعليهم معلقة صغيرة بيكنج باودر. هنقلبهم كويس وهنركنهم على جنب. ومعايا هنا الصينية مدهونة سمنة، الصينية مقاس 30. هنقلب كده المكونات مع بعض ونركنها على جنب. وهنجيب كده معانا هنا حلة أو قلاية أو أي حاجة، بس تكون غويطة وتكون كبيرة شوية. هنبدأ نضيف كوباية إلا ربع سكر بما يعادل 150 جرام. هنضيفها كده في الحلة بتاعتنا، وهنروح بها على النار عشان نكرمل السكر ده. هنرفع السكر وهنهد عليه علشان ما يتحرقش معانا، احنا عايزين نكرمله مش نحرقه. فاحنا هنهد عليه كده، واول ما يبدأ ياخد لون هنبدأ نقلبه زي ما احنا هنشوف المراحل مع بعض. واول ما يبدأ ياخد اللون معايا بالشكل ده ببدأ اقلبه علشان ما يتحرقش معايا زي ما احنا قلنا. وهنخلي بالنا كده واحنا بنقلب، هنفضل نقلب فيه باستمرار ومش هنسيبه ونروح في اي مكان لحد ما ياخد معانا لون اللي احنا عايزينه. وهنشوف مع بعض دلوقتي. هو اول ما بدأ كده يفك معانا السكر كده ويسيح كله، هبدأ انزل بمعلقة عسل كلوكوز بما يعادل 50 جرام. لو موجودة عندك تمام، مش موجودة تقدري تضيفي معلقة عسل نحل او معلقة شربات تقيل وتقدري تستغني عنها. بس ده السر اللي بيديكي طراوة، بيخليلك الحاجة تفضل معاكي كذا يوم، وبيديكي اللمعة اللي بتبقى موجودة عند البسبوسة بتاعة الحلواني. هنحطها كده وهنبدأ نقلب كويس جدا لحد ما المكونات تندمج معايا. ونخلي بالنا في الوقت ده ان حاجة تيجي علينا، علشان كده بقولك هاتي حاجة كبيرة وغويطة ومفيش حاجة تيجي على ايدك. بعد ما المكونات كلها تندمج معايا وتتقلب بالشكل ده، هبدأ انزل بكوباية الا ربع سمنة بما يعادل 150 جرام. تقدري تضيفي سمنة على زيت او سمنة على زبدة او سمنة بلدي على سمنة عادية زي ما تحبوا. تقدري تضيفي كمان زيت بس لو انت حابة، مفيش اي مشكله. بس السمنه بتطري برضو معانا البسبوسه. بس لو ما عندكيش تقدري تضيفي بس زيت. وفي الوقت ده هتضيفي نص كوبايه زيت بس، مش اكتر من كده، عشان الزيت بينشف الحاجه معانا. وهنقلب كويس جدا لحد ما المكونات دي تندمج معانا. وهبدا انزل بعد كده كوبايه الا ربع لبن. لو عايزه تعملي نظام الطيبات هتشيلي اللبن وتحطي ميه، وهيبقى طعمه حلو برضو، مفيش اي مشكله. فده اختياري زي ما انت عايزه. بعد كده هنقلب المكونات كلها مع بعض لحد ما تندمج. في الوقت ده خلاص النار تمام، هطفي النار وابدا اقلب فيهم كويس جدا لحد ما يندمجوا معايا ويبقى معايا خليط كريمي، ما فيش فيه اي تكتلات ولا اي حاجه خالص. تمام، يبقى دايب كده وكريمي علشان ما يبوظش الوصفه بتاعتي. وهسيبه لحد ما يهدى خالص ويبرد، لان الوصفه ما ينفعش تستخدم فيها الخليط ده وهو سخن، لازم يبقى دافي زي دمعة العين كده بالظبط. هنقلبه كويس ونسيبه لما يبرد ونرجع تاني مع بعض. وده كان شكل الخليط بعد ما برد تماما. هتحطي صبعك كده في الخليط وتشوفيه، يبقى زي دمعة العين كده، اكنك هتعملي زبادي بالظبط، يكون دافي زي ما احنا قلنا. تمام بالشكل ده كده. بعد كده معايا هنا الخليط بتاعي اللي احنا قلنا عليه قبل كده 400 جرام من دقيق السميد او دقيق البسبوسه، وعليه معلقه صغيره ببيكنج باودر. هنبدا ننزل كده بالخليط ونقلب الخليط بتاعنا. عايزاه يتغلف كويس جدا جدا، ميبقاش فيه حبايه دقيق مش عليها الخليط ده. تتقلب كويس جدا جدا. ودي البسبوسه ما بتعجنش، لو عجنتيه هيجمد معاكي، يبقى مكتوم وهيبقى ناشف معاكي ومش هيبقى حلو خالص. فده سر من اسرار الحلواني، ان انت ما بتعجنيش، انت مجرد بتقلبي كده بس الحاجات لحد ما يندمجوا في بعض بالشكل اللي معانا كده.
كله بالاسباتيول، تقليب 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 بالمعلقة كده بس مش اكتر من كده، لحد ما يوصل معانا الخليط بالشكل ده كده. ولو حسيتي ان الخليط تقيل معاكي او مكوناتك ما ظبطتش معاكي، مثلا كنت عامله بالكوبايه او حاجه، تقدري تضيفي معلقه او اتنين لحد ما يوصل الخليط معاكي بالشكل ده. عايزاه يبقى كده طري زي ما احنا شايفين. هنبدأ كده نضيف الخليط بتاعنا في الصينية، ونبدأ نساوي الصينية ونرصها ونضربها، نخبطها خبطتين كده علشان الخليط بتاعي يبقى مساوي كده والصينية يبقى شكلها حلو. بعد ما بتساوي الصينية كده، المكون اللي بيخليلك البسبوسة في حتة تانية خالص، بتجيبي معلقتين لبن وبتقلبي كده وتساوي بيهم الصينية، بيخلولك البسبوسة في حتة تانية. اهم حاجة ان هما يندمجوا مع البسبوسة بالشكل اللي احنا شايفينه كده، بتقلبيه كويس لحد ما يختفوا خالص ويدوبوا علشان البسبوسة ما تنشفش معاكي. بعد كده هندخلها على رف الاوسط فعلى درجة حرارة متوسطة 180 درجة او 170 درجة لحد ما تاخد لون من تحت. لو ما اتحمرتش من فوق هتقفلي من تحت وتحمري من فوق، وهو غالبا بتكون استوت خلاص وبقت زي الفل. هنبدأ نطلعها من الفرن ونسيها بالشربات. يلا بينا نعمل الشربات عما هي تخرج من الفرن. الشربات معانا عبارة عن كوباية وربع سكر، عليهم كوباية ونص مية، عليهم معلقة عسل كلوكوز، عصرة ليمونة وفانيليا. تمام بالشكل اللي احنا قلنا ده كده. معلقة عسل الكلوكوز ده بيديكي اللمعة بتاعة البسبوسة وبيخليها طرية ومرملة، وده سر من أسرار الحلويات. بعد كده هناخده كده، بعد ما نعصر عصرة ليمونة هناخده نرفعه على النار وهنفضل نسيبه لحد ما السكر بتاعنا يدوب تماما. اول ما يبدأ يغلي الشربات بتاعنا مجرد غلوتين اتنين وهنشيله من على النار، لان البسبوسة محتاجة شربات خفيف ويكون سخن. ده شكل البسبوسة بعد ما خرجت من الفرن. بسم الله ما شاء الله، الله اكبر، بجد حلوة جدا، اللون واحد، تحفة تحفة تحفة. ولسه بقى هنسقيها الشربات واوريكم السر من الاسرار ازاي تعرفي البسبوسة كويسة او مش كويسة من الشربات بتاعها. اول كده ما بنضيف الشربات، وزي ما قلنا الشربات سخن والبسبوسة سخنة، شايفين ما شاء الله بتشرب الشربات. مادام بتشرب معاك الشربات يبقى البسبوسة مظبوطة 100%، مش مكتومة مرملة زي الفل. شايفين اللون ما شاء الله، وشايفين البسبوسة بتشرب ازاي. هتفضلي كل ما بتشرب بتسقيها، تسقيها شوية بشوية كده لحد ما خلاص مش عادتش عايزة تشرب. وهنا البسبوسة اخدت معايا المقدار بالكامل، يعني اخدت معايا الشربات اللي احنا عملناه اللي هو عبارة عن كوباية وربع سكر وكوباية ونص مية، كله بالظبط. وطبعا علشان نتأكد ان البسبوسة اخدت الشربات وانها شربت من كل الجوانب بتاعتها من جوه ومن بره من الوسط وكل حاجة، بنقلبها كده، بنمسك الصينية ونحركها كده يمين وشمال زي ما احنا شايفين. وكان معانا البسبوسة بالشكل ده. بجد اللهم بارك، شكلها في منتهى الروعة، ريحتها تحفة. مش هقولك ان زي اللي بره، لا، ممكن تكون احسن، وبعد كده مش هتشتري بسبوسه من بره تاني بعد ما تجربي الطريقه دي وهتعتمديها ان شاء الله. لو وصلت معايا لحد هنا، لايك وشير واشتراك في القناه لاول مره تشوفيني، وشير كتير ليستفيد الجميع، ودعوه حلوه كده من قلبك، وقولي لي رايك في الفيديو بتاعنا. بعد كده بنغطيها لحد ما تبرد تماما، وهنبدا نقطعها واوريكم الترميله والجمال بتاعها. شايفين ما شاء الله، اللهم بارك، القطع طالعه زي ما هي، قطعه واحده مرمله، تحفه بجد. شايفين الصينيه من النص يعني طالعه من فوق ومن تحت من النص تسويه، كله التسويه زي بعضها مرمله، قطعه بتدوب في البوق. شايفين الترميله ناعمه مش مكتومه، بجد حلوه قوي قوي، اللهم بارك. اتمنى الفيديو يكون عجبكم، ويا ريت لو في اي استفسار او اي حاجه محتاجين اي سؤال اكتبوا لي في التعليقات وهرد عليكم. سلام.